تحب تعرف علاش لما تعمل contenu على ال digital ما توصلش لل objectifs اللي حاجتك بيهم؟ كمل الفيديو هذا للاخر. اكبر سبب يخلي برشا شركات و brands معروفين ما يكملوش في ال digital هو انهم يخدموا بالفيديو، حتى يصوروا فيديو، يمنتجوه، يركبوه ويحطوه، بعد كاش يصوروا فيديو اخر، وما بين كل فيديو وفيديو تقعد فما فراغ، همش قاعدين يصوروا، همش قاعدين ينتجوا. كلنا نعرفوا اللي ال social media في العوام الاخرى تبدلت برشا، donc لازمك ما تصورش بالفيديو، لازمك تخدم méthode اللي هي انك تعمل stock، تعمل برشا فيديوهات تصورهم. par exemple تولي تمشي تعمل 10 20 فيديو، 20 reel، تمنتجهم، تكملهم، بعد تبروغراميهم على مدة الشهر هذاك. donc وقت اللي تبروغرامي خدمتك على الشهر الكل وال reels قاعدين يهبطوا، انت هنا تمشي في الشهر هذاك قاعد تخدم في خدمة الشهر الجاي. من الحاجات الباهية اللي تنجم تعملها هو انك تربط الفيسبوك والانستغرام، و l'étape هذه باش نعملها في ميتا بزنس من غير ما تقعد حال التليفون، تهبط reel على الفيسبوك، بعد كي تحل الانستغرام تهبط ال reel على الانستغرام، وهذا كله ياكل برشا وقت ومجهود. الحبذا زاد كان تعمل plan صغيرون تحط فيه الايامات اللي باش تهبط فيهم ال reels نتاعك، بروجراميهم على حسب les dates هذوكم، ولازم ديما يكون ال reel نتاعك وراه objectif. معناتها كي تجي تعمل reel حاول يكون وراه objectif. مثلا خلينا نقولوا اللي النهار هذاك اللي باش تهبط فيه ال reel هذاك هو عيد المرأة، فتنجم انت تحكي على ال service نتاعك، على اي حاجه، وتحاول تربطها بعيد المرأة. وعلى فكرة زاد في اخر updates عملتهم ميتا وليت تنجم تبروجرامي ستوريات نتاعك، تنجم تدخل تبروجرامي ستوريات الكل نتاع الشهر كامل تهبط لك على الفيسبوك وعلى الانستغرام في فرد وقت.